راه كاينين الصحاب اللي كيعطيوك القيمه وكاين الصحاب اللي يطيحوا بك. انا واحد صاحبي خدام معايا للروح للروح، ما انا خدام اليوم اقسم لكم بالله، الله يرزيني في صحتي الا وصيت على واحد اللعيبه، ياك انا خدام حتى ساليت خدمتي قال لي راه صوبتها لك، ولكن انا ما دزتوشي، عرفت عنده الحلاقه، مشيت كنجري الدواء عندي قلت له هاك صافي، علاش نخبي الدواء ولا ما نعطيش لبنادم داك التسممات ما عندنا ما نديرو بها. جبدتو والله الا جبتو، ماشي كنهضر فيه ولا كنهضر على الخلاصة الرجوله. انا ما قلتلوش بغيت علاقه الحولي صوبها لي في البلاصه وجدها لي، ولكن عاوتاني هو عاوتاني انايا لا طلبتو شي حاجه كيوجدها، عاوتاني الا طلبني هو شي حاجه ما خصنيش ندوزو. هذه هي الصحبه، ماشي الصحبه تنصب عليا تدي لي رزقي وتقول لي عندك الحولي وانت ما عندك شي، كتسمى انت غير شلاهبي حياتك كامله شاركت معاك في الطعام وصدقتي غدار، طلعتي غدار ومنافق. ولكن اصاحبي بنادم ما خصكش تغدرو، خاصك تكون معاه راجل، ما تكونش معاه شماته. ما عنديش عندي هادشي باش كيعجبوني هاد الرجال هادو، باش كيعجبوني بالنصيب ونصليو بالدين، وراه كنا كنصليو، ولكن بنادم ما خصوش يدي ديال خوه المسلم، ما تطمعش فيه، باش الا احتاجك بنادم وقف عليك غتكون معاه راجل، ما تخويش به. السلام عليكم. الفاهم يفهم والقاري يتهجى، وهادي كنوصلها لواحد النصاب اللي نصب عليا ومازال حياتي كامله وانا تنتفكرو.